السلام عليكم، اش اخباركم؟ مرحبا بكم. الوصفه ديالنا ديال اليوم تتصلح للكحبه، الزعال، التحريجه. هاد الوصفه ديالنا ديال اليوم هي وصفه استعملها الاب ديالي، حيت كنستعمل الادويه وما تحيدش منه الكحبه، وهي قالت له العمته ديالي يعني استعمل هاد الوصفه، يعني هي كانت عارفاها شحال هادي وكانت تستعملها وعندها نتيجه، ونصحته باش يستعملها. ومن بعد ما استعملها يعني ولا شويه ليها، من بعد ما ولا شويه عجبتني الوصفه، وخصوصا دابا في هاد الوقيته ديال البرد وبزاف الناس معرضين للكحبه. قلت لاش لا ما نحطهاش في القناه عندي، يعني تفيد شي وحدين اخرين اللي جربوا السيريات وما حيداش منهم الكحبه، وهادو مكونات اللي هما بسيطين وعندهم نتيجه. صافي قررت باش نحطها في القناه عندي. هاد الوصفه ديالنا ديال اليوم تتكون من سنجبيل وكأس من الحليب، كأس اللي يكون دافي. تناخدو معلقة من سنجبيل تنضيفوها على الحليب دافئ، واللي ما بغاش يديرها مع الحليب يديرها مع ياغورت، حيت الاب ديالي ما تيعجبوش الحليب خضر، لهذا يعني استعملها مع الياغورت، يعني بدل الياغورت بالحليب حتى هي تجي زوينه مع الياغورت. هاد الوصفه تناخدوها يوميا مده تقريبا سيمانه، او صافي يعني كي نتشافاو من الكحبه نحبسوا الوصفه، يعني مابقاوش نستخدموها كثر. يعني الطريقه يعني تناخدوها جوج مرات في اليوم، يعني في الصباح وفي الليل قبل ما ننعسو. وهاد الوصفه يمكن ياخدها اي واحد، يعني كبار صغار، واني ما ياخدوهاش الاطفال اللي اقل من سنه، يعني ياخدوها اكثر من سنه. هاد الوصفه زوينه بزاف وبالتجربه، كما دايما تنقول لكم يعني اي وصفه تنحطها في القناه ديالي والا تنكون جربتها ولا جربها شي واحد من العائله ديالي ولا من الاصدقاء. وحتى نتمنى هاد الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتشفيكم. حنا هنا غير باش نفيدو بعضياتنا واي حاجه ونشفيو بعضياتنا، لا بالنسبه للادويه ولا الوصفات. نتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم، وما تنساش اللي عجبتها الوصفه اللي ابوني، واللي مازال ما يشترك باش يوصلوا اي حاجه جديده وحطيتها في القناه عندي، وتشاركوا معهم مع اصدقائكم مع العائله. وشكرا ومع السلامه ان شاء الله.